المفروض بقى يا جماعه ان ده ابوه. يا اختي عسل عليك كمان يا لهوي. ارميه هنا بقى كده. ماشي. بيضة عايز فرخة، فنديله الفرخة. يا غلازي هنا فسد ليه. A few moments later. اوكي انت لسه جعان، ده انت مفجوع بقى. ترمي هنا. ماشي. بعدين بقى خد اللي امسك ده. ايوه ده اهو بالصابونة كده لحم امه. اوكي ماشي. ايوه. ايه ده؟ انا المفروض اخرج كده. ها انا عملت ايه؟ انا ولعت في البيت. طب وانا كده مت انا كمان ولا ايه؟